رسالتي الى الرئيس الجمهورية عبد المجيد تبون: يا رئيس الجمهوريه، هادو المراركه ملي فرضتوا عليهم التاشيره وهما يقولوا لنا اعطونا الفيزا، اعطونا ال passeport باش نمشيو للجزائر نشدوا الطابور. إمالا يا الرئيس تبون، راهي جات l'occasion لقطع الكهرباء عليهم. حنا ماذا بينا حنا في الجزائر نشوفوا المراركه يديروا الطوابير. الله يرحم لك ميمتك يا تبون، اقطع عليهم الكهرباء. ما كانش الرحمه، ما كانش الرحمة مع هاد الناس. اقطعوا عليهم الكهرباء. الشعب الجزائري هو اللي راه يطالب. اي حاجة عندها علاقة بالجزائر كوبيوها عليهم يا رئيس تبون، باش الشعب الجزائري يفرح، لان الشعب الجزائري حتى حاجة ما تجمعه مع هادو المراركه، هادو العملاء. حنا ما خصنا حتى حاجة تجمعنا معاهم يا رئيس تبون. راك شات الناس كتخدم هنا ولاو للمروك وراهم يسبوا في الجزائر والرموز الجزائريه. اما لا، كوبيو عليهم الكهرباء.